ايه يا ست زينب؟ مش شايفه انك سمنتي قوي؟ في ناس الاكل مطرح ما يسري يمري، وفي ناس زي العرسه تاكل وتنسى. ما هو اللي ياكل اكل بالشكل ده لازم يسمن. الرحمن الرحيم. هندردش كده بشكل مبسط عن كاراتاي. حمية كاراتاي زي ما كلكم عارفين طبعا أكتر مني إن الأساس فيها إنها بتعتمد على استخدام أطعمة ليها جلايسيميك إندكس منخفض شوية. وجلايسيميك إندكس معناها مؤشر سكري زي ما بنقولها بالعربي، بس معناها إن الأكل ده لما بتاكله بيرفع السكر في الدم عندك ولا لأ، وبيرفعه بنسبة قد إيه. فهم بياخدوا السكر اللي هو بلورات السكر، السكر السكروز العادي، سكر المائدة بتاعنا ده، بيعتبروه كستاندرد لتحديد الأغذية بالنسبة للمؤشر السكري. فبيعتبروا إن 50 جرام، أهلا وسهلا زهرة، فأهلا وسهلا، بيعتبروا إن 50 جرام من سكر السكروز لما بتتحرق في الجسم بتدي 100، فدي بتبقى اللي هي 100% جلايسيميك اندكس. يعني السكر الابيض بتاع التحليه، سكر المائده اللي هو السكروز، بلورات السكروز، هي الاكل الوحيد اللي له مؤشر سكري 100%. وبالمقارنه به بنقسم الاغذيه لمنخفضه في المحتوى السكري ومرتفعه في المحتوى السكري. انا هاخد بس نوتس للاسئله اللي بتسألوها حضراتكم، ولما أخلص الكلمتين اللي أنا عايز أقولهم هبدأ أجاوب على حضراتكم. كنت ماشي وهبطت، أسباب الهبوط، ماشي حاضر. خلينا بس نتكلم نكمل في المؤشر السكري. عندنا أغذية يعني التقسيمة مش هتفرق قوي مع يعني هي من 70 وفوق، ده من 70 لغاية 100 ده مرتفع، من 50 أو 55 لغاية 70 متوسط، أقل من 50 ده منخفض في المحتوى السكري أو في المؤشر السكري. طيب السؤال الأشهر والأكثر، الأطعمة المعلبة أو المصنعة بتعتبر إيه؟ دكتورة كراتاي بتقول إن كل الأطعمة المصنعة بتعتبر هاي جلايسيميك اندكس، يعني بتعتبر أغذية مكررة عدت على عمليات تصنيع، وبالتالي تم إزالة الكربوهيدرات الصحية منها. الكربوهيدرات الصحية اللي هي المؤشر السكري بتاعها مرتفع، زي الألياف. المثال الأشهر بالنسبة لنا هو الألياف، تمام؟ فأي حاجة مصنعة أو متعلبة بتبقى متقشرة، تمام؟ متقشرة يعني الكربوهيدرات الصحية بتاعتها مش موجودة. وأشهر مثال على ده مثلا الدقيق بتاعنا. يعني مثلا دقيق العادي بتاع الخبيز ده بيبقى استخلاص يعني استخلاص 82%، من 82 ل 86%. الدقيق الفينو بيبقى استخلاص من 72 ل 76%. يعني ايه استخلاص 76%؟ يعني كل 100 كيلو قمح اخذوا منهم 86 كيلو دقيق، وبالتالي ال 16 كيلو، ال 14 كيلو طلعوا في حاله الدقيق الخشن. ال 16 كيلو طلعوا دول هم عباره عن الالياف وجنين القمح. جنين القمح كلنا عارفين فوائده طبعا، غني بالفيتامينز والدهون الصحيه والاملاح المعدنيه، وبالتالي كانه بياخد القيمه الغذائيه من اي منتج مصنع ويتحول معايا لمنتج ضرره اكثر من نفعه. طيب يعني ايه ضرره؟ في حاجه خلقها ربنا تبقى ضاره؟ مش المقصود بالضرر هنا الماده زي ما خلقها ربنا، بس احنا بندخل عليها تعديلات وبنعمل استخلاص للاغلفه والجنين والحاجات والالياف والحاجات المفيده داخل الغذاء، ونحولها لمنتج قد يكون ضار لينا. طيب تعالوا نشوف ده بيأثر ازاي في كراتاي. احنا لما ناخد أغذية مرتفعة في مؤشرها السكري، يعني أغذية مكررة أو أغذية مصنعة من الدقيق الأبيض، إيه اللي بيحصل؟ دي ما فيهاش ألياف، ما فيهاش كربوهيدرات معقدة، فبتمتص بسرعة لدرجة إن الامتصاص يبدأ من الفم. مجرد ما تمضغها بتمتص، تمام؟ تمتص بسرعة وبكميات، وبالتالي هيبدأ يطلع السكر، هيبدأ يزيد مستوى الجلوكوز في الدم. مجرد ما يزيد مستوى الجلوكوز في الدم فهيبدأ البنكرياس
يفرز انسولين بكميه كبيره جدا عشان يحرق كل كميه السكر اللي موجوده. طيب البنكرياس لما يطلع كميه سكر كبيره جدا، لما يطلع كميه انسولين كبيره جدا عشان يدخل كل السكر ده، ففي خلال ساعه ونص لساعتين بعد الاكل بيكون حرق كل السكر اللي موجود في الدم، لكن لسه الانسولين عالي. فتبدا الهرمونات المسؤوله عن الجوع تدي اشاره للمخ، الانسولين الزياده يدي اشاره للمخ ان الجسم محتاج اكل تاني، لان في انسولين، الانسولين عايز يحرق جلوكوز. تمام. وبعدين لما يبدا بعد شويه يطلع يطلع الجلوكاجون عشان يخزن السكر الكتير اللي موجود في الدم ده في شكل دهون، تبدا الدهون تتراكم. يبقى انا عندي حاجتين لما اكل اغذيه مرتفعه في محتواها في مؤشرها السكري: اولا هترفع لي السكر في الدم، وتانيها هتخلي الدهون السكر اللي موجود ده كله يتراكم في صوره دهون. تمام. طيب لما اخد اغذيه صحيه، لما اخد كربوهيدرات معقده او بنسميها الكربوهيدرات الصحيه اللي هي زي اغلفه الحبوب مثلا او الحبوب الكامله، دي بتكون محتويه على الياف اللي هي سكريات بطيئه الهضم. طب ايه اللي بيحصل؟ بيبدا الجسم يهضمها ببطء، وبالتالي يمتصها ببطء، وبالتالي كميه الجلوكوز اللي هتبقى في الدم هتبقى قليله. تمام. كميه الجلوكوز اللي هتبقى في الدم هتبقى قليله، وبالتالي كميه الانسولين اللي هتطلع من البنكرياس هتبقى قليله، فمش هنعمل اجهاد على البنكرياس، فهيبدا يفرز ببطء وبالراحه. تبدا كل العمليات الفسيولوجيه في الجسم يعني تاخد وقتها. تمام. عايز اقول ايه كمان، اتكلمنا عن الاطعمه المصنعه، قلنا انها بتبقى محتواها من الالياف قليل، وقلنا ان الدكتوره كراتاي في كتابها بتدي مثال بان انت لو اكلت قطعه توست او قطعه كيكه، اللي بيحصل ان انت بعد ساعتين بتحس بالجوع مره ثانيه. ليه؟ لان السكر امتص، حصل له امتصاص بسرعه، طلع انسولين حرق السكر، انت بيبدا يدي اشاره للمخ ان انت محتاج لسكر ثاني، او ان مستوى السكر في دمك ابتدى ينخفض مره ثانيه. وقلنا ان الاطعمه المحتويه على الياف بتاخد وقتها في المعده، بتاخد مده كبيره على ما يتم هضمها في المعده. طيب لما يفضل الطعام في المعده مده اكبر، تمام، ومفيش انسولين طالع، ايه اللي يحصل؟ يبدا هرمون الليبتين يطلع. هرمون الليبتين ده لما هيطلع هيبدا يحرق الدهون اللي موجوده ويستخدمها كوجبة وسطية، كوجبة بديلة بين الوجبتين اللي انت اكلتهم. تمام. او بين الوجبات في اثناء فترة الجوع. يبدأ الجسم محتاج طاقة، مستوى السكر في الدم منخفض، فيبدأ الجسم يدي إشارة للمخ ان مستوى السكر في الدم منخفض، فيبدأ المخ يدي أوامره للغدد الدهنية اللي مفروض المسؤولة عن إفراز هرمون الليبتين بالعمل، فيبدأ يطلع هرمون الليبتين. هرمون الليبتين بيعمل إيه؟ بيبدأ يكسر الدهون اللي تراكمت على الكبد وتراكمت في منطقة الكرش عشان يبدأ يحرقها ويستهلكها كمصدر للطاقة. طيب ايه اللي هيحصل لما لما يطلع الليبتين ويبقى افراز الانسولين قليل؟ بتقول الدكتوره كراتاي ان انت هتفضل تحس بالشبع مده اطول، وانك مش هيحصل لك تقلبات مفاجئه في سكر الدم. تمام. وبالتالي مش هتحس برغبه مفاجئه في انك عايز تاكل شوكولاته او عايز تاكل حاجه مسكره بشكل ملح، وبالتالي تجري تاكل شوكولاته فترفع، فنرجع تاني لدوره ارتفاع مستوى السكر في الدم. كمان الكربوهيدرات الصحيه بتدينا شعور بالامتلاء. ليه بقى الشعور بالامتلاء ده؟ الالياف بتشرب كميه ميه كتيره جدا، فلما تبدا الالياف تاخد كميه ميه كبيره جدا يزيد حجمها، فتفضل مده اكبر في الامعاء، ومع ذلك بتحسن حركه الامعاء الغليظه. يعني بتحسن حركه الامعاء الغليظه وتفضل فيها فترة أكبر، فبالتالي هي بتدي فرصة لتغذية
الكائنات الحيه النافعه اللي موجوده في الامعاء الغليظه، فتبدا تمتص وتعيد امتصاص الفيتامين بي منها، ويؤدي ده الى يعني ايه، الى ان انت ما يبقاش عندك امساك، يمنع حدوث الامساك على المدى البعيد. كمان بتقول الدكتورة كرطاي ان احنا ممكن لما ناخد اطعمة ذات مؤشر سكري منخفض زي الكربوهيدرات الصحية، ممكن نتحكم في السكر من النوع الاول ومن النوع الثاني، وممكن نقلل الحاجة لاستخدام الانسولين، وبالتالي نمنع مضاعفات مرض السكر. انا مش عارف هل في حاجات انا فايتاني في طب في اسئله تحت اهو. يوم السمك بيحصل حاجه غريبه وهبوط جامد. طيب ماشي، لسه بس فاضل نقطتين هاخد بس هبوط السمك، اتكلمنا عن الهبوط وعن السمك. في اسئله ممكن اتعشى زبادي، حاضر هرد على امثله للعشاء. ممكن نعمل كريب عدس ونقسمه على مدار الاسبوع. تمام. طيب اخلص النقطه اللي انا كنت بتكلم فيها دي وارجع لاسئله حضراتكم. ايه هي التغيرات اللي بتحصل في الجسم؟ ايه ده التغيرات اللي بتحصل في الجسم لما نعيش فترة طويلة على نظام كرطاي، على الأغذية المنخفضة في المحتوى في المؤشر السكري. خلال النهار مستوى الأنسولين بيبقى قليل، فلما مستوى الأنسولين قليل وما يحصلش فيه أي تقلبات ارتفاع مفاجئ أو انخفاض مفاجئ، ما بيؤديش ده إلى الإحساس بالجوع، فبنفضل دايما طول النهار حاسين بالشبع. كمان الجسم لما بيحتاج لطاقة بيستخدم الدهون المتراكمة في الكرش والكبد في استهلاكها في صورة طاقة. طبعا أول دهون بيتم استهلاكها أو أسهل دهون بيتم استهلاكها كمصدر بديل للطاقة هي دهون منطقة الكبد ودهون منطقة الكرش. أما دهون الألياف، دهون منطقة الأرداف ومنطقة الفخذين، دي بتكون تراكمت على المدى البعيد، وبالتالي بيكون حرقها صعب شويه، فدي بتحتاج مع البرنامج الغذائي الكويس بتحتاج كمان لبرنامج رياضي كويس، يحتاج لمجهود بدني. كمان لما هنستمر على كراتاي لفتره نتناول اغذيه منخفضه في محتواها من المؤشر السكري، هيبقى انخفاض الوزن يتم ببطء وبسهوله، وكمان مع ضمان عدم رجوع الوزن مرة أخرى. تمام. بتقل العصبية والتوتر والتردد الناتج عن إن أنا كل ما أعمل نظام دايت أفشل، فبالتالي هيحصل عندي تردد وفقد أمل في إن أنا أخس. لكن في كراتاي ده قليل لما بيحصل. ما بيحدثش عندي تجويع شديد للجسم، وبالتالي الفقد بيكون دهون، لا هو فقد في الماء فيحصل جفاف للجسم، ولا هو فقد من الكتلة العضلية فتحدث أضرار تانية للجسم. الدهون المتراكمة على الكبد ولما بتدوب بيرجع الكبد تاني يستأنف عمله بسهولة، وده بيكون الكبد في صحة أفضل. النشاط البدني بيتم بشكل أسرع وأسهل، بتحس ان في انسيابيه في العمل. على فكره انا بتكلم عن بعد الاستقرار، يعني بعد الاسبوعين الاولانيين، ما بتكلمش عن الفتره اللي انت لسه بادئ فيها دايت فجسمك لسه ما تاقلمش مع نظام الدايت. انا هرد على اسئله حضراتكم، مش هسيب سؤال لما هرد عليه، بس على يعني اغلب الناس يكون وصل معانا. بتكلم بس في مقدمه شويه عن نظام كراتاي، وبعدين نرجع نكمل في موضوع الاسئله. كمان الاستمرار على الأغذية المنخفضة في المؤشر السكري، اللي هي طبعا الدهون مؤشرها السكري صفر، الدهون الصحية، والبروتينات كمان مؤشرها السكري لو هي من مصدر حيواني فبتكون تقريبا صفر، ولو هي من مصدر نباتي بيكون منخفض جدا. تمام. زي البقوليات طبعا والمكسرات. كمان تناول أطعمة منخفضة في محتواها من السكريات البسيطة، يعني مؤشرها السكري منخفض، بيؤدي لزيادة نسبة الكوليسترول، بيؤدي الكوليسترول النافع، ويقلل الدهون الثلاثية، وبالتالي بيقلل خطورة تصلب الشرايين.
كمان هتتوقف زيادة الوزن، هتقل المضاعفات الصحية للسمنة، وضغط الدم هيرجع ينتظم تاني، بيقل خطورة أمراض القلب والسكتة الدماغية والشرايين والزهايمر، وتقل احتمالية الإصابة بالسرطان، وتقل خطورة مرض السكر، ونقدر نتحكم في نسبة الأنسولين، وبتقل المضاعفات الناتجة عن الإصابة بالسكر، وتقل الشكوى من ألم العظام والتهاب المفاصل، وكذلك تليف وتكيس الثدي، وتليف وتكيس المبيض. كذلك ينتظم النوم، يختفي التشخير، وده طبعا بيساعد على نوم هادي والتفكير بعمق. وكمان أهم من ده كله تعزيز الجهاز المناعي مع الاستمرار على نظام فترة طويلة. وكذلك بيكون في الجسم لما يكون في حالة مناعة قوية بيكون فرصة تعرضه للإصابة بالفيروسات والبكتيريا الضارة قليلة جدا. ده بالنسبة للجزء اللي حبيت أتكلم فيه عن كاراتاي. هتكلم في جزء تاني بس بعد ما أخد شوية أسئلة. دعاء ممكن أتعشى كوب زبادي. طيب أنا السؤال الأولاني عن الهبوط في اليوم بتاع السمك. هو تقريبا يوم السمك انت يبدو ان انت مش بتاخد معاه اي مصدر للكربوهيدرات، تمام؟ فبالتالي انت خدت دهون بس وبروتين، فيبدأ الجسم يعتمد على الكيتون بادي في استهلاك الطاقة، فالجسم مش متعود على ده، هو ده اللي بيسبب لك احساس بالهبوط. لكن يوم الكالسيوم، يوم السمك لازم ناخد مصدر للبوتاسيوم عشان يعادل كمية الصوديوم اللي بتبقى موجودة في السمك، خصوصا لو سمك بحري. وده بيكون ممكن تاخد حباية فلفل أخضر مع السمك مش مقلية، هتؤدي لعدم الشعور بالغثيان زي ما انت بتقول. ممكن اتعشى كوب زبادي، ممكن اخد ثمرة فاكهة مثل البرتقال او التفاح في اليوم. ممكن تتعشى، طبعا موضوع تتعشى ده احنا حسمناه وقلنا قبل كده ان هم 3 وجبات مش وجبتين. ممكن اخد طبعا ممكن تاخد كوب زبادي بس المهم يكون من غير سكر. الفاكهة الدكتورة كرطاي قالت ان مسموح ب على فكرة أنا دايما بقول الدكتورة كرطاي قالت لأن أنا هنا في وضع الناقل لهذا النظام عن صاحبته اللي هي دكتورة جنان كرطاي. وزي ما قلت قبل كده لناس بشكل خاص، وزي ما قلت على صفحتي إن أنا لحد الآن ما قلتش تقييمي لنظام كرطاي، أنا لسه ما انتقدتش النظام، لكن هو كويس وعيوبه مش كتيرة قوي. لكن أنا حاليا في وضع الناقل، أنا بقول اللي هي قالته حتى لو أنا مش مقتنع بيه. لكن هي قالت ان انت ممكن تاخد ثمرة فاكهة من فاكهة الموسم في اليوم، ويا ريت تكون طازجة، لان احنا قلنا ان كل الاغذية المصنعة، وبالتالي العصاير المصنعة ينطبق عليها اللي قلناه. ممكن نعمل كريب عدس ونقسمه على مدار الاسبوع بنص كوب عدس مع الصلصة. والله يا استاذة آلاء انا مش شيف، لكن العدس مسموح، تمام. تكليب الشكل اللي يعجبك، يعني انا بالنسبه لي بحب العدس مدمس زي الفول كده، انا بحب اكله بالطريقه دي، تمام. انما ست البيت هي اللي قدامها الماتيريالز، انا هقول لحضرتك ده معانا ده معانا ده معانا، وحضرتك تطبخيه بالشكل المناسب ليكي ولعيلتك بالطريقه اللي انتوا بتحبوها. في علب فيها طماطم مقشره، الطماطم بيوريه، والله هي برضو فيها مواد حافظه، احنا قلنا فكره المواد الحافظه، تمام. بصي عندنا في مصر الوضع صعب شويه، ففي حاجات يعني ما بنلاقيهاش الا بشكل محفوظ. ونظام الدايت مش قرآن لازم تمشي عليه، انت تحاول تمشي عليه قدر المستطاع على قد ما تقدر، تمام. يعني انا ما اقدرش اضمن لك مثلا ان انت ما تجيبي طماطم طازه ما تكونش مرشوشه، تمام. ولكن اذا هي شركه كويسه، اذا مصدر كويس، اذا شركه كويسه، اذا مصدر كويس، ما فيش مشكله فيها، لا باس منها بالنسبه للبيوريه بتاع الطماطم. تمام، مسموح، يعني نقدر نقول انها مسموحه بحذر يعني. محبة السلام عليكم، لو سمحت أنا ماشية على الكيتو، عايزة أخرج من الكيتو وأمشي على كرضاي، إيه الفرق بينهم؟
انا بالنسبه لي على قناتي على اليوتيوب هتكلم عن كل الانظمه التغذويه. انا يعني مش مع نظام ضد نظام، لكن انا هنا في صفحه في جروب متخصص في كراتاي، فانا بقول لكم كراتاي ايه ومميزاته ايه وعيوبه ايه، وبشرح لكم النظام بالتفصيل زي ما صاحبته وضعته. نظام الكيتوجينيك ده نظام مناسب لناس معينه اللي هم صحتهم كويسه قوي بس وزنهم زياده قوي وعندهم صعوبه في النزول، فبيضطروا يحولوا الجسم بدل من اعتماده على الجلوكوز في الطاقه يكون اعتماده على اللي بيسموها ايه الكيتون بوديز، اللي هي الاجسام الكيتونيه الناتجه عن هضم الدهون. يعني هم دول تقريبا عايشين على الدهون بس باقل فتره ممكنه، دهون وبروتين. تمام. ليه مضاعفات؟ ليه مضاعفات. حضرتك تدخلي ازاي في النظام كراتاي؟ زي ما قلنا هيبقى 3 وجبات في اليوم. الكربوهيدرات الضاره بس هي اللي ممنوعه، مش كل الكربوهيدرات ممنوعه. تمام. انا في النهارده في قناتي على اليوتيوب قلت حاجه يمكن ناس منكم تعترض عليها. احنا نظام كراتاي هو نظام مكلف، في ناس بتسميه الدايت بتاع الامراء، لان طبعا هو بيعتمد على البروتين، والبروتين كل مصادره غاليه. كمان بيعتمد على الكربوهيدرات الصحيه اللي موجوده في المكسرات، اصل النظام تركي والمكسرات هنا في تركيا متاحه وموجوده، فاحنا لازم نعدله بحيث تبقى البدائل المتاحه عندنا. احنا البدائل المتاحه عندنا ايه؟ هي الحبوب الكامله. احنا ممكن ننقع حبوب القمح ونسلقها ونعتمد عليها بشكل بدل العيش مثلا. تمام. ما عندناش مكسرات، ممكن حبوب قمح، حبوب شوفان بس مش ذره، بلاش ذره، حبوب قمح، حبوب شوفان، وحبوب شعير ممكن ننقعها ونستخدم منها 3 معالق في اليوم بدل المكسرات. هو في Ska jag fira julen här på Hawaii?